برضت الزهرة العليلة تصيح والدمع انهمال جدتي جد اشكي همي والجسم من انتحر بداري محزونة وحيدة علي زادت علتي الله الدنيا ما ظل لها قيمة والدي عني رحم شلون راح علي العليلة قالت جمع اخواني وخواتي مسدر بذاك الضعن وبعد سافر الوالي وعلي هبت رياح المحن والخبر يصعب علي هاجر حسين الوطن وانا بس امسح دموعي وميت بعين الامل ويلي اسمع هالبيت تقول ريت خلاني رقية ريت خلاني رقية لو سكينة ما تروح حتى لا أبقى وحيدة وعيني بالحسرة تنور بعد صرت ألجن جرح قلبي جرح فقده والجسد وما بقت بالجسد روح كان ما جاء أبوها فاطمة تشوف الأجل يلا من اللي ما بجى ريت خلى الطفيل عندي حتى يزمت دقيله حتى الطفل أخذ وياه وحتى لو ليلة وونسى وما يروح بكربلة أنا كل خوفي يا يما عالطفل من حرملة سهم نحرة ينقطع ويزيد العلل يلا يلا شوف هالبيت شلون يحرك مشاعرك الله يقضي حاجتك يا صادق سوير ويلي جدتي وكل خافي اكثر على الحورة من خدر خايفة من شنو من يضايا العشاق عني يصير كافل هالشكر الله الله هذا معنى وبعد العز مدللات من يضايا العشاق عمي يصير كافل هزجر وين اهل الغيرة محزونة مركبيها على الجمل وش تصيح بذاك الوقت انا زينب اليحجوب عني انا سلة المصايب غير الطرط وياك I'm sorry.